السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهارده هنعمل القلقاس هنعمله باللحمه، وهنعمل جنب منه رز بشعريه. المكونات معايا هتكون سهله وبسيطه عليكم ان شاء الله. هنا معايا انا معايا هنا كيلو ونص قلقاس. انا جبته وقطعته مكعبات زي ما انتم شايفين كده. انا بحب اجيب القلقاسه تكون واحده بس، ما تكونش يعني اكتر من واحده. لو هتجيبيها اكتر من واحده تكون يعني باكبر من حجم البرتقانه كده بشويه، عشان تبقى كلها سوا واحد. تمام. وهنا معايا ده كيلو لحمه. انا بردك مقطعاه مكعبات كده. تمام. ومعايا هنا دي حاجه الشوربه على ايدي كده. معايا هنا بصلايه مقطعاها 4 تربع، و وواحدة قوطة بردك 4 تربع، والليمونة دي هنحتاجها بعدين. وده السلق انا خدته ونضفته وقطعته بالشكل ده. انا عايزه الورق بس، ومعاه الكزبره بتاعته اهي، جايبه من ده حزمتين ومن ده حزمتين. توابل بقى هنا معايا نص معلقه بردك من كل حاجه. ده بهارات، فلفل اسود، كزبره، مكعبين ماجي، ملح، وده مستكه، واربع وحدات حبهان، وورق لوري. ومعانا هنا اهوت دول معلقتين توم كبار بس هما مجهدين شويه من الفريزر، وثلاث معالق سمنه كبار. الكزبره دي بقى هنبقى نزود لما نيجي نحمر السلق ده. انا هنا هقطع قدامكم بس حته من القلقاس عشان تشوفوا بس التقطيع بتاعه، كانك بتعملي بطاطس وبعد كده تقطعيها مكعبات اهو. تمام. السكينه تبقى حاميه، وبحب احط حته كده علشان خاطر ما يزفلطش مني. تمام. بعدين في ناس بتمسحه بحته على اساس المزلقه اللي هي بتبقى فيه دي. انا بصراحه ما بحبش اعمله كده، انا بحب اغسله بميه سخنه حوالي مرتين 3 علشان يطلع المزلقه اللي فيه دي. واخر شطفه في اللي هي تالت مره بحط عليه الليمونه اللي انا قلت لكم عليها دي. تمام. اهو مكعبات اهي. وهجيب الميه السخنه، ثواني، الميه السخنه اهي، حطها كده عليه، وبنقلبه مرتين ثلاثه في الميه السخنه دي لغايه ما تحس ان المزلقه دي راحت. اخر دور اللي هو تالت دور بحط الليمونه، وبسيبه فيها بتاع 5 دقايق، وبعدين بشطفه واحطه بقى فوق اللحم. هوريكم دلوقتي برضو ازاي. دي كده اول مره، لما هاجي اخر مره هوريكم المنظر. كده المره الاخيره اهي، دي المره الثالثه، وادي الليمونه هعصرها عليها. هعصر الليمونه الثانيه. وهقلبها وهسيبها فيها. دلوقتي بقى الميه غليت بتاعت اللحمه، هروح احط اللحمه على النار. الميه اهي بتغلي. هنحط البصله والطماطم، هننزل اللحمه، تمام، مكعبين الماجي، وادي التوابل كلها، وهقفل عليها بقى بتاع ربع ساعه كده. دلوقتي هنبص على اللحمه. طبعا الحله دي ضغط، ما ينفعش تفتحيها مره واحده عشان تضرب، بالراحه، عايزه السياسه يعني في الفتح. هو للامان يعني ما تفتحهاش لما تبطل صوت. ما شاء الله استوت. ناخد بقى الحبان اللي احنا حطيناه عشان ما يجيش يبقى حد يدعي علينا اهو. تمام. اللحمه كده استوت نص سوا. هنكمل بقيه السوا بتاعها مع القلقاس اهو.
وهنرجع ان ايه، هي مش محتاجة هنا بقى في المرحلة دي ان انا اشغل الضغط، يعني ممكن اغطيها وبس، هغطيها كده وبس مش هشغل الضغط. دلوقتي عقبال ما يعني قفلنا الحلة دي، هنشتغل بقى في الرز. الحلة اهي سخنة، فيها بتاع مثلا نص كوباية من دي زيت، وهنزل عليهم الشعرية واحمرها. كده هي اتحمرت اهو، هنزل عليها الرز. ده كيلو رز وانا مصفياه. اقلب فيه شويه لغايه ما الصوت ده يختفي. اهو خلاص الصوت بتاعه اختفى. نزله ميه سخنه. بس كده، وهنغطي عليه. بص عليه كده كمان 10 دقايق. ايوه. دلوقتي اهو هنعمل السلق نحمره. حطيت السمنه تسخن بس. ننزل السلق، ممكن ننزله واحده واحده وهو النار بتهمده، يعني مهما كانت الكميه شويه شويه بتبص تلاقيه هو بيهمد خالص من السخونيه. السلق هبط خالص اهو. بصوا هو بينزل الميه دي اهي. هتفضلي طبعا تقلبي فيه لغايه ما السلق نفسه يغمق خالص، يبقى عامل زي الزيت الغامق خالص، ينشف الميه دي تنشف خالص ويتحمر. طبعا انا مش هحط الثوم ولا الكزبره دلوقتي خالص عشان ما تتحرقش. هو كده يا جماعه احمر اهو خالص. هنزل بقى الثوم والكزبره وهنقلب. اول ما التومه يعني تتحمر حلو معايا هطفي عليه كده. زي ما انتوا شايفين هو خلص اهو. هطفي عليه ولما يبرد هضربه في الخلاط مع شويه شوربه. انا حطيته هنا في الخلاط، بديله ضربتين كده بمغرفتين شوربه سوري. وبعد كده بحطه على الشوربه هنا. ده الشكل النهائي ليه. هنا بعد ما حطيته، وده الرز اللي انا عملته جنبه اهو. ريحته رهيبه يا جماعه، واتمنى ان شاء الله ان الوصفه تعجبكم. والاسبوع دوت ان شاء الله هنعمل كل حاجه طلبتوها. يا رب تكون الوصفه سهله وبسيطه عليكم، وما تنسوش بقى اللايك والشير والسبسكرايب.